بونجور لي زامي. الوغ اليوم غنشوفو الملخص ديال الدرس ديال الترانسفورماتور تري فازي، وغنشوفو فيه ان شاء الله 5 بارتي: les couplages et rapports de transformation et les puissances à transformateur triphasé et les éléments du schéma équivalent de chaque phase à transformateur triphasé et la chute de tension à bande secondaire. Alors غنبداو على بركة الله. C'est un modèle de transformateur. هنا ديال الفولتاج المرتفع وهنا الفولتاج المنخفض. وملي كنهضروا على ترانسفورماتور تريفازي يعني كنهضروا على لو كوبلاج دو كوتي على بروميير اي لا سيكوندير. يعني لا بروميير كنديروا فيه كوبلاج ايطوال ولا تريونغل، وفي لا سيكوندير ايطوال ولا تريونغل. باغ اكزومبل كيكونوا عندنا في لي كوبلاج دو طونسيون اي دو كورون. كيكون عندنا طونسيون كومبوزي اللي كيكون بين اونتر دو فاز، والطونسيون سامبل اللي كيكون اونتر فاز اندوتور، وكورون دو لين اللي كيجي من لا لين، وكورون دون غولمون اللي دايز من لا غولمون ديال الترانسفورماتور. الوغ باغ اكزومبل ان كوبلاج ايطوال الشكل ديالو هكا. الوغ هنايا طونسيون كومبوزي كتكون اونتر دو فاز الاول والثاني هي، و طونسيون سامبل هي هذه كنرمزو ليها في، كتكون في الطونسيون ديال لونغولمون. هي هذه لونغولمون عندنا في الكوبلاج ولا ترانسفورماتور 3 غولمون، الاولى الثانيه الثالثه. هذا هو طونسيون سامبل. والى لاحظتوا كورون دو لين هو اي اللي جاي من لا لين كيساوي لينا كورون دون غولمون اللي داز لينا من لونغولمون. الوغ في الايطوال في كوبلاج ايطوال كيكون عندنا كورون دو لين يساوي لنا كورون دون غولمون، و طونسيون كومبوزي كتساوي لنا جي درت 3 في طونسيون سامبل. الوغ في لي كوبلاج الى عندنا لو كورون كيتفرق، فلو كورون دو لين كيساوي لنا جي درت 3 في كورون دون غولمون، ولا عندنا لو طونسيون هو اللي مفرق كيساوي لنا طونسيون كومبوزي جي درت 3 مضروب في طونسيون سامبل. وفي تريونغل الشكل ديالو هكا على شكل مثلث، طونسيون دو كومبوزي كيساوي لنا طونسيون دون غولمون نيت، هذا هنا هو نيت هذا، و لو كورون دو لين اللي جاي هو فرق هنايا. الوغ إلا جينا لو كورون دو لين غيساوي لنا لا راسين دو 3 فوا لو كورون دون غولمون اللي داير في الغولمون، و لا طونسيون كومبوزي كتساوي لنا طونسيون دو غولمون. هادو العلاقة خص بين كورون دو لين اي كورون دون غولمون اي طونسيون كومبوزي طونسيون سامبل خصكم تعرفوهم في الايطوال و في التريونغل. كوبلاج ديزون غولمون على بروميير كنرمزو ليهم بلي ماجيسكيل، لي زالفابي ماجيسكيل. الوغ الى عندنا مثلا كوبلاج ايطوال في لا بروميير كنرمزو ليه ايغريك ماجيسكيل، وإلا عندنا تريونغل كنرمزو ليه بالدي ماجيسكيل. وإلا خدامين على سيكوندير كوبلاج ديزون غولمون سيكوندير كنرمزو ليه بلي زالفابي مينيسكيل. إلا عندنا ايطوال كنرمزو ليه ايغريك مينيسكيل، إلا عندنا تريونغل كنرمزو دي مينيسكيل. دابا ننتقلو لرابور دو ترانسفورماتور ا كورون تريفازي. الو غنبداو برابور دو ترانسفورماتور اندستريال. الا قالك مثلا رابور دو ترانسفورماتور اندستريال فالعلاقه ديالو كنرمزو ب ام اي. رابور دو ترانسفورماتور اندستريال كتساوي لنا لو طونسيون كومبوزي على سيكوندير على فيد اي على طونسيون كومبوزي على بروميير نومينال، هادي اندستريال. وإلا قالك ترانسفورماتور رابور دو ترانسفورماسيون ديريكت ولا رابور دو ترانسفورماسيون با كولون كنرمزو ليها بام ولا ام سي، وكتساوي هي طونسيون سامبل سيكوندير على فيد على طونسيون سامبل بروميير نومينال. حنا في العلاقه كنستعملو لي طونسيون سامبل في العلاقه العامه كتساوي النومبر دو سبير سيكوندير على النومبر دو سبير بروميير. هذه العلاقه العامه. ولكن باغ اكزومبل عندنا ايطوال تريونغل، هذه العلاقه العامه بلا لي كوبلاج، قبل ما نفكر في لي كوبلاج. الا عندنا ايطوال تريونغل في الترانسفورماتور عنده في لا بروميير ايطوال و سيكوندير تريونغل. الوغ كيفاش غنخرج الرابور دو ترانسفورماتور؟ كنشوفوا لا بروميير اش عندنا فيه. لا بروميير عندنا فيه ايطوال. الوغ
ايطوال غيعطينا طونسيون كومبوزي نومينال كيساوي جي دو 3 في طونسيون سامبل نومينال، و لو كورون في ايطوال كيساوي لو كورون لو ني يساوي كورون دونغولمون. و في السيكوندير عندنا تريونغل، يعني غنحسبو في التريونغل فيدو على فيد، يعني طونسيون كومبوزي على فيد في السيكوندير تساوي لنا طونسيون سامبل على فيد. وعندنا كورون دو لين في السيكوندير كيساوي لنا جذر 3 في كورون دو غولمون. الوغ الى جينا نعوضو هادي دابا يمكن تساوي في دو زيرو على في ان نومينال. الى غنعوضو في دو زيرو بهادي كنعوضها ديريكت ب اي دو زيرو، و في ان نومينال ها هي غنعوضوها ب في ان نومينال على جذر 3. و الى استعملنا العلاقات الرياضيه غنطلعو هاد جذر 3 للفوق باش تعطينا يمكن تساوي جذر 3 طونسيون كومبوزي على السيكوندير في لا فيد على طونسيون بروميير نومينال. الوغ هادي في الحاله ديال ايطوال تريونغل كتعطينا ام تساوي جذر 3 اي دو زيرو على اي ان نومينال. وإلا عندنا ايطوال مثلا كنديرو نفس الحاله، كنخرجو في البروميير اش عندنا ايطوال، نخرجو طونسيون كومبوزي، و السيكوندير عندنا حتى هي في السيكوندير حتى هي ايطوال. الو غنشوفو حتى هي غنخرجو فيدو على فيد غتعطينا نفس العلاقه، كتعطينا اي دو زيرو كتساوي لنا جذر 3 في في دو زيرو. الو الى عوضناها غتعطينا طونسيون كومبوزي سيكوندير على فيد على طونسيون بروميير نومينال كومبوزي. وإلا عندنا تريونغل ايطوال غنديرو نفس العلاقه وغادي تخرج لنا هادي، و تريونغل غتخرج لنا ام تساوي طونسيون كومبوزي سيكوندير على فيد على طونسيون نومينال على بروميير. La troisième, les puissances à courant triphasé. اولا la puissance à prendre هي puissance active puissance réactive. فالتريفازي كناخدو نيت بويسونس بحال الترانسفورماتور المنافذي، ولكن كنضربوها في لاغاسين دو 3 حيت عندنا 3 فاز. باغ اكزومبل اس تساوي اي كورون فوا طونسيون فوا لاغاسين دو 3، هي لا بويسونس اكتيف كتساوي لنا طونسيون فوا كورون في لاغاسين 3 في كوسينيس في، اي بويسونس رياكتيف كتساوي لنا طونسيون كورون لاغاسين 3 سينيس في. هادو هما الراسين ديالهم. وفي لي سي دو ترانسفورماتور تريفازي بحال الترانسفورماتور مونوفازي كيكون عندنا نيغليجابل دو لي بيرت جول، اي لي بيرت فير كيساوي لنا تقريبا لا بويسونس بروميير على فيد. اي اكور سيركوي كيكون عندنا نيغليجابل دو لي بيرت فير ولا بيرت جول كيساوي لنا تقريبا لا بويسونس بروميير على كور سيركوي. Alors les éléments du schéma équivalent de chaque phase à transformateur secondaire. هذا هو الشيما ايكيفالون دو شاك فاز، ولكن الا لاحظتوا هنايا لي طونسيون خديناهم عاوتاني سامبل. داكشي علاش غنشوفوا اش عندنا، واش ايطوال ولا تريونغل في لا سيكوندير باش نعوضوا بلي كورون بلي طونسيون ولي كورون كومبوزي. او مثلا باغ اكزومبل عندنا كوبلاج ايطوال، فكوبلاج ايطوال كيكون عندنا طونسيون سيكوندير على فيد غيساوي لنا لا راسين دو 3 فوا طونسيون سامبل، ولو كورون دو لين كيساوي لنا كورون دو لونغولمون. الوغ هاد الشيما غيتحول لنا لهذا، هنا غنعوضو في دو زيرو هنايا ب طونسيون كومبوزي سيغ 3، ولو كورون هو نيت. وإلا عندنا كوبلاج تريونغل كيكون عندنا طونسيون كومبوزي كتساوي طونسيون سامبل، و كورون كومبوزي كورون دو لين كيساوي لنا لا راسين دو 3 كورون دونغولمون. الوغ لا شيما ايكيفالون غيعطينا بحال هكا طونسيون كومبوزي غنعوضو هكا، و طونسيون سامبل ديال سيكوندير كنعوضوها ب طونسيون كومبوزي، و لو كورون دو نورمالمون كنعوضوه كورون دو لين سي راسين دو 3.
الوغ اغ اس كتساوي لنا بويسونس بروميير على كور سيركوي على لو كورون على سيكوندير كور سيركوي او كاري فوا 3 حيت عندنا 3 فاز. ولكن لاحظتوا هنايا عندنا لو كورون دون غولمون. الوغ غنشوفو عاوتاني في لا سيكوندير واش عندنا ايطوال ولا تريونغل وغنعوضوه بكورون دو لين. الا ما عطاوناش القيمه ديال كورون دون غولمون، الا عطاونا في المعطيات القيمه ديال كورون دون غولمون غنعوضو ديك نحسبوها. غير هاد 3 ما تنساوهاش. و زد اس لامبيدونس كتساوي لنا لابور دو ترانسفورماتور فوا طونسيون بروميير على كور سيركوي على كورون دون غولمون سيكوندير على كور سيركوي. وهنا عاوتاني عندنا طونسيون سامبل وهنا كورون دون غولمون. الوغ غنشوفو بروميير اش عندنا فيه ايطوال ولا تريونغل، ولا سيكوندير هنا في لا كورون غنشوفو واش ايطوال ولا تريونغل وغنعوضو بلي زيليمون كومبوزي في الطونسيون و كورون دو لين في الكورون. الا ما عندناش المعطيات ديال هادو، الا ما عطاوكش المعطيات ديال طونسيون سامبل. ولا رياكسيون كتساوي لا راسين دو زد اس او كاري ناقص لا ريزيستونس اس او كاري. لا شيت دو طونسيون ابون دو سيكوندير كتكون عندنا دلتا في على السيكوندير كتساوي اغ اس كوسينس في زائد اكس اس سينس في 2 فوا لو كورون دون غولمون على السيكوندير. هنا عندنا كورون دون غولمون غنعوضوه الا ما عندنا القيمه ديالو غنعوضوه بكورون دو لين. غنشوفو واش ايطوال ولا تريونغل على السيكوندير، وملي نحسبوها غير خصنا نشوفو السيكوندير اش فيه، واش ايطوال ولا تريونغل. باش الا عندنا ايطوال راه دلتا او 2 كتساوي لنا راسين دو 3 فوا دلتا في 2. و الا عندنا تريونغل كيكون عندنا لا شيت دو طونسيون على السيكوندير في طونسيون كومبوزي كتساوي لا شيت دو طونسيون على السيكوندير دو طونسيون سامبل. الوغ دلتا في 2 كتساوي لنا في 2 0 موان في 2 اي شيت دو طونسيون دو كورون كومبوزي على السيكوندير كتساوي لنا اي 2 0 موان اي 2. الوغ غنكونو كملنا البارتي ديالنا هنايا. كنتمنى نكون وصلت لكم الفكره شويه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.